طالما كيتطرح عليا هذا السؤال، دكتوره واش كاين بعض الأطعمة اللي تقدر تخفف من أعراض الحساسية عند وليداتنا؟ الجواب هو نعم، وبزاف ديال الدراسات أكدت هذا الشيء. الطعام الأول هو الموز، ودراسة بريطانيا أكدت أن تناول موزة واحدة في اليوم كينقص من أعراض الحساسية عند وليداتنا ب 34%. الطعام الثاني لافوكا. الطعام الثالث الكيوي. دراسة حديثة بينات أن تناول كمية كبيرة من الكيوي كيقدر ينقص من أعراض الحساسية ب 50%، مثل الرشح، ضيق في التنفس، والتصفار اللي كيكون في الصدر. الطعام الرابع السبانخ. الطعام الخامس بذور كتان، فيها مجموعة ديال المعادن اللي كتخفف من أعراض الربو. الطعام السادس هو الروزماري، يعني الأزير. هذا الطعام كيساعد في سهولة التنفس وكيفتح القصبات الهوائية بشكل ممتاز.